Bonjour tout le monde, اليوم حنديرو ان اونترومي او شوكولا. هاد لونترومي ساهل ما يطلبش بزاف لي زانغريديون. هنا عندي البسكوي او شوكولا خدمناه ديجا اون فيديو، نحط لكم لو لين. انا لو بسكوي تاعي خدمتو دي بياس. انا درت لو بسكوي تاعي بهاد لو سيرسو، شوفوا معايا كيفاش درتها. هنا نوريكم كيفاش نطيب لو بسكوي تاعي. قلت لكم لي تري ليجي هاد البسكوي نطيبو بار بياس. نوريكم كيفاش نطيب. نحكم بابي الومنيوم نحطوه سور لو بلاطو، نحكم انا لو سيرسو هذا. انا هذا هو المول اللي نستعملو اللي نخدم به لي بسكوي تاوعيه. هذا 19 سنتيمتر لو ديامتر تاعو، نحطو سور بابي الومنيوم ونحكم بابي كويسون. نحكم بابي كويسون نقطع على حساب لو مول تاعي، نحطو في لو فون ونطم الالومنيوم باش كي نحط لو ميلونج تاعي ما يخرجليش. الوغ هنا لو ميلونج تاعي، هنا درت بسكوي او شوكولا، نرفد بلالوش ونعمر لا مواتي تاع لو مولا. هنا نحكم لا كويير صغيره باسكو لو مول تاعي مضيق باش نقدر نيطاليه. فوالا دوك انا هكذا نديروه في الفوغ نخليه يطيب لي. هو ما يطولش، هذا ماكسيموم 10 مينوت، ميم با 10 مينوت يطيب باسكو البسكوي صغيره. شوفوا يتنفخ من بعد يبدا يحبط، ومن بعد كي نخرجو نخليه حتى يبرد، نحي الالومنيوم نديموليه بصح نخليه بالبابي كويسون تاعو، ونزيد ندير لا ميم ايطاب، نزيد ندير ان دوزيام بسكوي نخدم لا ميم شوز. بعد نحكم لو مول تاعي، نحط الالومنيوم لو مول، نحط البابي كويسون، نحط لا موتي تاع لو ميلونج ونزيد نطيب 2 بياس 3 بياس حتى 4 بياس. ان شاء الله نديرو هنايا 4 بياس. فوالا انا هكذا نطيب لي بسكوي تاوعي. هذا البسكوي اللي تري ليجي، ما تقدروش ديروه في مول واحد وتقطعوه باسكو يتفتت لكم. فوالا ديروا بياس بار بياس ومن بعد ديروا فوغي بالكريم اللي حبيتوهم. وهنا عندي لو سيرو ا 30. سيرو ا 30 كاع نعرفوه، كيله سكر بزوج كيلات تاع ما، نديرهم ا ليبيليسيون، نحطو فوق النار كي يبدا يغلي نحسب له 10 دقائق ونطفي عليها. تحبوا ديروا لافاني ولا تحبوا ديروا كيما درت انا نيسكافي، بلو شوكولا مع نيسكافي يدون ان بون غو. وهنا عندي لا كريم شونتيي او شوكولا، شوفوا كيفاش درتها. فوالا بور لا شونتيي نديروها شوكولا. هنا عندي 300 غرام لا بودر دو شونتيي، هنايا عندي 450 غرام تاع الماء وزنتوها. انا شوفوا لا بودر دو شونتيي قلت لكم اشاك فوا 100 غرام دو شونتيي ندير 150 غرام تاع الماء توجور نزيد 50 غرام. الوغ درت 450. وهنا عندي اون بون كويير ا سوب تكون بيان معمره تاع لا بودر دو كاكاو. لو كاكاو دو بريفيرونس يكون كلار. فوالا وهنا عندي شوكولا ذوبتها او با ماري وخليتها باش تولي لي تياد شويه. استعملت هذه شوكولا نوار، استعملت هذه. فوالا دوك نبداو نحط لا بودر دو شونتيي اللي قلت لكم 300 غرام، ونزيد لها 450 غرام تاع الماء، تقدروا ميم تستعملوا بالباتور. هاد ليطاب لازم ديروها، تخلطوا الماء مع لابودر قبل ما تضربوا بالباتور ولا بالبيترا باش ما تقعد لكمش لابودر من التحت. فوالا دوك هنا نخليها حتى تطلع لا شونتيي تاعي، ومن بعد نزيد لها لو كاكاو بيان سور نصيرو، ونزيد لها لو شوكولا يكون تيادا. فوالا دوك هنا نزيد لها الكاكاو، لازم نصيرو.
نزيد نخليه يضرب شويه من بعد نزيدوا له الشوكولا. لا شونتيي اللي نديرها سوفون هادي نماسكي بها لي زونطرومي تاعي و ميم طون نفوغي بها لي غاتو. فوالا لا كريم شونتيي هادي تجي بزاف خفيفه هاد لا كريم و تجي بنينه. فوالا دوك انا نديرها في لابوش هادو. الوغ هنا نبداو لو مونتاج. الوغ شوفوا نحط توجور ان كارطون من تحت باش يجيني ساهل كي نرفد لونطرومي تاعي. هنا شوفوا البسكوي كيفاش طابلي. شوفوا ان البابي كويسون توجور كي ندير لو مونتاج لي نحي البابي كويسون. فوالا هنا خرجوا لي 4 بسكويه. نبدا نحط لي بروميي بسكوي نحي البابي كويسون. فوالا ندير لو سيرو تاعي. شوفوا هاد البسكوي il n'a pas besoin نديروا له بزاف لو سيرو باسكو il est très léger. c'est pas la peine تكثروا السيرو. فوالا دوك هنا ندير لا كريم شونتيي. ندير دوزيام بسكوي نحي البابي كويسون. ندير لو سيرو. هنا لو بسكوي دوبليت لا كونتيتي باش خرجوا لي 4 بياس. ندير لا كريم شونتيي شوكولا. معليش تخرج لكم لا كريم شونتيي باسكو نماسكيو لو بسكوي تاعنا بلا شونتيي. نزيد لو 3 بسكوي. ندير لو سيرو. Voilà, le dernier biscuit نقلبوه. Voilà. نعبس ابان بركه. نديرو لو سيرو.
ندير لي فين كوشه تاع لا كريم شونتيي وشوكولا. فوالا دوك انا نديرو فريجيدير نخليه 1 اور. ومن بعد اونتر طون انا نوجد لا كريم شونتيي فاني وشونتيي او شوكولا. فوالا خليناها 1 اور فريجيدير لو طون نشد روحو لونترومي تاعي باش يجيني ساهل كي نماسكيه. هنا درت لا شونتيي فاني، درت لا بودر دو شونتيي، درت 100 غرام دو بودر دو شونتيي، زدت لها 150 غرام تاع الماء يكون فخيه. فوالا ضربتهم سي لو ميم برينسيپ كيما نديرو شوكولا. خلطوا قبل لا بودر مع الماء بالفوي ومن بعد ضربوه بالباتور ولا بالبيتران. فوالا تولي عندكم كريم شونتيي. الوغ نبدا نحط لا بروميير ندير لا كريم شونتيي الاولانيه ومن تحت ندير لا كريم شونتيي شوكولا. ونحي ليكسي. شوفوا كثروا كي ديروا لا كريم شونتيي كثروها كي تماسكيو لونترومي تاعكم، بعد نحو زياده باش يجيكم اونيفورم. فوالا ماسكينا لونترومي تاعنا شوكولا. دوك حاجه سهله. دوك انا نديرو فريجيدير خليه 1 اور ولا حتى ل 2 اور يشد روحو بيان. فوالا عندنا ولينا ليكم. شوفوا خليتها 3 اور باسكو كنت 3 كنت ندير حاجه واحده اخرى. الوغ دوك هنايا نفهمكم. هنا درت وجدت ان غلاصاج او شوكولا. لو غلاصاج او شوكولا خدمناه ديجا اون فيديو نحط لكم لو لين. وشنو درت لا موتي. انا حكمت 250 غرام تاع لو شوكولا نوار دوبتها او با ماري وحكمت كاسرونه. انا توجور ليكيد نوزنوا. درت 100 غرام حليب
ودرت لها 20 غرام تاع لا مارغارين. حطيت الكاسونه تاعي فوق النار يسخني بيان الحليب، وميم طون دابت لي لا مارغارين، ومن بعد رميته اون بليزيور فوا على لو شوكولا تاعي نوار دايب، ونقعد نحرك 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 حتى تولي عندنا ان كلاصاج شوكولا. شوفوا كيفاش يجي بغيون. وبيان سور قبل ما نكلاسيو لو غاتو تاعنا توجور لو كلاصاج شوكولا صفيوه، ها درتو في الصبايه وصفيتو. الوغ دوك انا نديرو في لابوش ادوي. شوفوا لو كلاصاج تاعنا باش تكلاسيو به لونطرومي تاعكم لازم يكون تيادا وميم طون يولي لكم شويه ثقيله. الوغ دوك شوفوا واش راح ندير. درت تقبه صغيره ندير في لي كوتي، نخليه يطيح لي في لي كوتي. فوالا دوك لو كلاصاج تاعي نخليه ينشف، ومن بعد نديرو اون بتيت ديكوراسيون.